الله عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله جعل العلم نورا للعباد ورفعة لأهله وحملته في الحياة الدنيا وفي يوم المعاد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى الحق والهدى والسداد، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه الخيار الأمجاد. أما بعد، فقال جل شأنه: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط، لا إله إلا هو العزيز الحكيم. عباد الله، إن طلب العلم فريضة واجبة على كل مسلم قدر استطاعته وضرورته، لأن الله تعالى افترض علينا في شريعة الإسلام أركانا وواجبات وسننا ومستحبات، ولا تتم هذه الفرائض والواجبات إلا بالتعبد الصحيح بها والقيام بحقها، ولا يكون ذلك إلا بطلب العلم بها ومعرفة شروطها وأركانها وتمييز الواجبات والشرائع عن بعضها. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: طلب العلم فريضة على كل مسلم، رواه ابن ماجه. كما أن الإسلام جاء بعمارة الدنيا لإقامة الدين، قال تعالى: هو أنشأكم من الأرض واستعمركم فيها. ونحن إذا تأملنا آيات القرآن وجدنا أن الله تعالى في أول ما أنزل على رسولنا صلى الله عليه وسلم أمرنا فيه بطلب العلم النافع، فقال: اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. وكما أن الله فرق بين العالم وغيره وجعل لكل واحد مكانة تليق به وفضل العالم على غيره، فقال: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون، وجعل لطلب العلم وأهله درجات عاليات عنده سبحانه، فقال: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. قال الشاعر: وليس ذو العلم بالتقوى كجاهلها ولا البصير كأعمى ما له بصر. العلم فيه حياة للقلوب كما تحيا البلاد إذا ما مسها المطر. قال ابن مسعود رضي الله عنه: كفى بخشية الله علما وكفى بالاقترار بالله جهدا. قال العلامة السعدي رحمه الله: العلم به يعرف الله وبه يعبد. وقال أيضا: العلم نور للصدور وحياة للقلوب. عن أبي أمامة الباهلي رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: فضل العالم على العابد كفضل على أدناكم. ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله وملائكته وأهل السماوات والأرض حتى النملة في جحرها وحتى الحوت ليصلون على معلم الناس الخير، رواه الترمذي وقال حسن. وقال يوسف بن الحسن: بالعلم يصح له العمل وبالعمل ينال الحكمة. وقال حافظ ابن رجب رحمه الله: لا طريق للمعرفة والفوز بقربه إلا بالعلم النافع. فعلى المسلم أن يحرص على طلب العلم الشرعي، لأن طلب العلم الشرعي من أفضل الأعمال الصالحة، فإن العبادة لا تقبل إلا بها، والعلم الشرعي يسبب نجاة صاحبه من ضلالات الدنيا وعذاب الآخرة. وطلب العلم أفضل من الصلاة النافلة. يرزق الله العلم السعداء أو ويحرمه الأشقياء. وأختم كلامي بقول أبو عبد الله محمد بن إدريس الشافعي رحمه الله: بقدر الكد تكتسب المعالي، ومن طلب العلا سهر الليالي، ومن طاب العلا من غير كد أضاع العمر في طلب المحالي. تروم العزة ثم تنام ليلا، يخوص البحر من طلب اللآلي. وما علينا إلا البلاغ المبين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.